السلام عليكم اخواننا. اخوان، هاي طيره اربع مرات international، طويله اربع مرات. طيره تبزير ابو هارون، البطل العراقي المميز ابو هارون. طبعا هاي الطيرة ابوها اسمه قلب. ابو ابو هارون كان عنده ابن مباشر للمربي البطل الهولندي اللي عنده طير القلو. القلو طبعا معروف عند كل مربي حمام الزاجل شنو الطير. بعدين مباق هو من عنده طير مباق. ابو هارون جابه طبقه على طيره من plume. من plume، كار plume. plume طبعا ماخذ اول على المانيا، ماخذ ثاني على المانيا، هواي عنده نتائج بالطويله. فهاي امها plume وابوها وهي هاي حفيده قلو، اربع مرات international، هاي national. اربع مرات national سباق. اربع مرات هاي.